في الفيديو ده هنعرف الفرق ما بين سنسور بالاس وسنسور بالسي مع الامثله، ويلا بينا نبدا الفيديو. اول كلمه معانا كلمه سنسور والكلمه دي بادئه بالسي CENSOR، ودي تنفع تبقى فعل وتنفع تبقى اسم، بمعنى يراقب او المراقب نفسه يراقب حاجه في الميديا مثلا في الفيسبوك على الافلام والكلام ده. فالديفينيشن بيقول examine and remove inappropriate things from a magazine, films, etc. examine and remove inappropriate things from a magazine, films, etc. يعني حد بيفحص وبيزيل الحاجات الغير مناسبه في الافلام والمجلات والكلام ده، او الشخص نفسه the person who does so. سنسور يراقب او مراقب. والمثال بيقول social media platforms censor content related to what is happening in Gaza. social media platforms censor content related to what is happening in Gaza. يعني تقوم منصات التواصل الاجتماعي بمراقبة المحتوى المتعلق بما يحدث في غزة. اما الكلمه الثانيه سنسور بالاس SENSOR، ودي اسم بس. اما الفعل منها كلمه سنس اللي هو يشعر، وكلمه سنسور جايه بمعنى جهاز استشعار. والمعنى بالانجلش بيقول a device that detects motion, light, smoke or even speed. a device that detects motion, light, smoke or even speed. يعني جهاز بيستشعر الحركه، الضوء، الدخان او حتى السرعه. والمثال بيقول your kitchen smoke alarm has a sensor that detects the smoky evidence of your badly burnt toast. your kitchen smoke alarm has a sensor that detects the smoky evidence of your badly burnt toast. يعني يحتوي جهاز انذار الدخان في مطبخك على جهاز استشعار يكتشف الدليل الدخاني على الخبز المحمص المحترق بشده. وتعالى بقى نحط الكلمتين في جمله واحده ونقول the automated sensor mistakenly flagged the temperature sensor data as inappropriate. The automated sensor mistakenly flagged the temperature sensor data as inappropriate. يعني قام الرقيب الآلي بوضع علامة على بيانات مستشعر درجة الحرارة عن طريق الخطأ على أنها غير مناسبة. يبقى كده خدنا سنسور بالسي اللي معناها يراقب أو مراقب، وسنسور بالاس اللي جهاز استشعار. ما تنساش طبعا في الكومنتس تكتب لي امثله عشان اعرف ان انت فهمت الفرق بين الكلمتين، وما تنساش طبعا تعمل كومنت ولايك وشير على الفيديو مع كل اصحابك عشان نوصل اكبر عدد من المتابعين. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.